السلام عليكم ان شاء الله كلكم على خير. اليوم جبت لكم une nouvelle destination و une nouvelle découverte اللي هي لو غيد اورينتال. هذه une cité touristique جايه في لا ريجيون ديال تافورالت، 4 à 5 كيلومتر قبل من تافورالت. هذه لوبيرج سي اون اوبيرج وفيها اون بانوبلي ديال لي زاكتيفيتي اللي تقدروا تانجاجيو بيان سور. وبغيت نقول لكم بلي هاد لوبيرج elle est faite de façon très agréable, que ce soit من les couleurs ديالها que ce soit من les matériaux utilisés في la construction en elle-même زوينه بزاف. هنايا بحال اللي كتشوفوا معايا هذه الدخله ديال لوبيرج qui se présente comme suit. Donc كندخلوا كنجبروا واحد البلاصه ديال الناس دي سالون ماروكان ديال الناس اللي كتجلس كترتاح. هنايا بحال اللي كتشوفوا ان كونطوار ديال لي بواسون، الناس اللي كتبغي دوز دي كوموند ديال لي بواسون ديالها ولي كوموند ديال الماكله ديالها اوسي. هنايا بحال اللي قلت لكم دي salons purement marocains avec une décoration très sympathique. هذا un autre salon حتى هو décoré de façon sympathique. وهنايا un autre comptoir. هنايا بالنسبه لهاد لي صالون كاينين تقريبا شي 4 صالون. دونك باش الناس اللي كتجي كدوز النهار هنايا كتبدل الجو، ما كتبقاش جالسه غير في لا بيسين، كتدخل كترتاح كتمد. واحد لو كادر تري اغريابل، زوين بزاف وريلاكسون بزاف بالنسبه للناس اللي باغيه تخرج على المدينه وعلى الضوضاء ديال المدينه وكيشارش اون ديكونيكسيون كومبليت من المدينه ومن الصداع ديال المدينه ولومبوتياج ديال المدينه. ما غتجبرش شي بلاصه احسن من هاد لو غيد اورينتال. زوينه بزاف ولاغ فيها اي تري بور وزوين بزاف ونقي بزاف وكتستنشقوا داك الهواء النقي، كتحسوا به نقي. هنا بحال اللي كتشوفوا هذا الداخلاني ديال لوبيرج، هادو دي اسكاليي، هاد دي اسكاليي كيطلعوكم الفوق بور لي شامبر. هنا بحال اللي كتشوفوا اون بيتيت بيبليوتيك جايه هنايا، الناس اللي كتكون جالسه وكتبغي تقرا ولا تصفح شي جريده ولا تصفح شي كتاب ولا شي ماغازين، دايرين اون بيتيت بيبليوتيك هنايا. هذا ان روتور لو صالون ماروكان زوين بزاف. وهنايا من القلب ديال لوبيرج كنخرجوا لا بيسين زوين حتى هو بزاف. وصلت حتى لشي 3 متر دو بروفوندور. لا ديكوراسيون ديال هاد لوبيرج زوينه بزاف حمقاتني و جو فو ريكوموند فيفمون هاد لوندروا هذا، que ce soit il بغيتو تجيو que ce soit en famille ولا entre amis. un cadre très agréable ومحترم بزاف وكي كونتيان واحد لا بانوبلي داكتيفيتي. كاين الكواد، كاين الخرجه بالموتور، كاين لا روندوني ا دوت شوفال، كاين بزاف ديال الحوايج سكواد، كاينين بزاف ديال لي زاكتيفيتي كو فو بوفي انغاجي. هاد لا شارت هادي اون شارت ديال لي بري ديال الجلسه. هنا بحال اللي كتشوفوا دايرينهم باغ سيزون، كل سيزون وشحال لو بري ديالها. وهذا عاوتاني رجعنا لهاد البلاصه هادي. هاد البلاصه بحال اللي قلت لكم دايرين ان اوتر صالون ماروكان ودايرين اون بيبليوتيك ميني بيبليوتيك للناس اللي باغيه تقرا وباغيه كي عزيز عليها القراءه. المهم فيها ان بو دو تو. هنايا خريجه بحال اللي كتشوفوا. هنا طلعنا الفوق، بغيت نوريكم لا فيو من الفوق كيفاش دايره. لي شامبر هادو اللي كتشوفوا كاين دي شامبر، كاين بليزيور شامبر الفوق. هنايا اون فيو ديال الدروج. هنايا الدروج مصايبين بالتدلاكت زوينين بزاف، غزلان. عجبني لي ماتيريو اوتيليزي في لا كونستركسيون ديال هذا لوبيرج. هادو زوينين واصيليين بزاف، كتحسوا بديك اللمسه المغربيه وكتحسوا بالثقافه المغربيه ديالنا. كواكو الناس ديالها لي بروبريتير سو سون دي بلج. وهاد لوبيرج هادي معروفه في هاد البلاصه هادي بلوبيرج ديال الكوار كيعيطوا لها. دونك الا ما خدم لكمش الجي بي اس او لا ما عرفتوش كيفاش ديروا توصلوا لها، غير سولوا على لوبيرج ديال الكوار، راه اون فا فو غيدي. هنايا جي دوموندي ا فير اون فيزيت ديال لا شامبر. هنا بحال اللي كتشوفوا الحمام كله بتدلاكت زوين وكي ريبريزونتي الثقافه ديالنا كذلك. هنا لا شامبر زوينه بزاف، اللي فيت دو فاسون تري سامبل، وديك لا سامبليسيتي ديالها هي اللي كتزيد من الجماليه ديالها ومن لا بوتي ديالها. هنا هبطنا لتحت لا بيسين عاوتاني. دونك
هنايا كان مازال الصباح، كانت يلاه شي جو كخوا 11 او 12، كانت مازال لوبرج ما عمراتش، ولكن ما جات كتوصل 3 د العشيه تبارك الله كانوا الناس. غير جوست تيتر دانفورماسيون، هاد لوبرج هادي زعما قبل ما تمشيو خاصكم ضروري ديروا اون ريزيرفاسيون باسكو لا كاباسيتي دو ريسبسيون ديالهم ليميتي ا 50 بيرسون، دونك ما كيدوزوش على 50 شخص. هنايا كانت وصلت الوقيته د الغدا، دونك تغدينا، وهنايا انا كندور بكم وكن جو فو في فيزيتي هاد لوبرج هادي. هادو دي بايوت فحال اللي قلت لكم لا بيسين كبيره بزاف اي بور لي زانفون اي بور لي ادولت كيعوموا فيها بجوج، ولا بروفوندور ديالها راها كتوصل حتى ل 3 متر دو بروفوندور. لا ديكوراسيون اي تري سامبا، لو كادر اي تري سامبا و تري تري اغريابل، والطبيعه بلوس هي اللي زايده بالجماليه ديال هاد المنطقه هذه. وسبحان الله باش تعرفوا شحال ثقافتنا غنيه وشحال تقاليدنا زوينين كو جاو دي جون بلجيكا بور فير ان انفستيسمون في المغرب بدي une construction purement marocaine, une décoration purement marocaine ou un matériel aussi purement marocain. زوين بزاف. ça m'a fait plaisir زعما ملي كنشوف بلي كاينين الناس اللي كيسون اتيري بهاد الثقافه ديالنا واللي كيريبريزونطيوها وكيحاولوا يريبريزونطيوها في احسن حله. هنا بحال اللي كتشوفوا من الهبطه ديال لا بيسين كاينين الدروج، هاد الدروج هادو كيهبطونا لدي بنغالو وسي. هاد لي بنغالو هادو جايين اون بلان ناتور، وكل بنغالو بعيد على الاخر، ما جايينش مجموعين في بلاصه وحده. دونك بالنسبه للناس اللي كتهبط و elle préfère le bungalow على لا شامبر، الا كانت باغ اكزومبل اون فامي بلو لارج، اون فامي كبيره، لو بنغالو غادي يخدم لها احسن مع الدراري سورتو. دونك لو كادر تري اغريابل انكور اون فوا، زوين بزاف، ولا كونستركسيون غزاله بزاف. هذه العشيه كانت شي 4 ديال العشيه، دونك هنا لوبرج بحال اللي كتشوفوا الناس بداو الاقبال عليها اكثر. دونك هنايا هادو الدريجات باش كنهبطوا من البلاصه ديال لا بيسين لهاد لي بنغالو هادو. لي بنغالو زوينين بزاف، وبحال اللي قلت لكم راه ما جايينش كلهم مجموعين في بلاصه وحده، كل وحده بعيده على الاخرى، غير دون زعما بور غاردي هذيك لانتيميتي وهذيك الراحه ديال الناس النزلاء اللي كيكونوا فيها. دونك بحال اللي كتشوفوا هذه نزله راه هابطه انا في الدروج وكنصور لكم. هذا لو بروميير بنغالو، الاركيتكتور ديالهم زوينه بزاف والطبيعه زوينه بزاف والهواء نقي بزاف والدنيا هنايا كانت مبرده. وهنا بحال اللي كتشوفوا معايا لا ديكوراسيون ان رابيل ديال لا كولتور ماروكان، طاجين دايرين اون بيتيت ديكوراسيون بالغطاء ديال الطاجين tout au long ديال هاد لالي هادي. هنا بحال اللي كتشوفوا تبارك الله الطبيعه خلابه والجماليه ديالها زايده بلي انها انطوري دو مونتاني، دونك منين ما دورت وجهكم كتبان لكم لا مونتاني. هنا بحال اللي كتشوفوا عاوتاني لو بنغالو الاركيتكتور ديالو اي انكرويابلمون بيل، وكذلك هاد السراجم ديالو بهاد لا فورم جيومتريك ديال المثلث زوينه بزاف، جي ادوري غزاله. واحد الحاجه واحده اخرى بغيت نقولها لكم بلي انه او مومون دو لا ريزيرفاسيون راه فو بوفي زعما فو بوفي اتر سبيسيفيك وطلبوا بنغالو او ليو دافوار اون شامبر اوردينير. هادي عاوتاني ان اوتر بنغالو واحد اخر غزال حتى هو، وفحال اللي كتشوفوا لي بنغالو راه متباعدين على كل واحد على الاخر، وباون اركيتكتور تري تري سامبا وبدي فورم جيومتريك زوينين كذلك. هاد لا ريجيون هادي اي اون ريجيون مونتانيوز، دونك بحال اللي كتشوفوا داك البنيت ديال القرمود وداك الشيء ديال الحجره راه زعما حتى هو بحيث البلاصه جايه في اون ريجيون مونتانيوز. دونك كاين هاد لي ماتيريو هادو تستعمل اكثر في هاد لي ريجيون هكا. دونك هادو دوطخ بنغالو جايين هابطين زعما تو لون ديال هاد الهبطه هادي راه كاملتها بدي بنغالو على اليمين وعلى الشمال. وخلاص المناظر ديال الطبيعه غزلان فنين، والخضوره تبارك الله غزاله زوينه. وهنايا راه كانوا جاو دي زوغاج جو كخوا هادي واحد 2 سيمين ولا 10 جور هادي باش جا ان اوراج، وتبارك الله طرطقات واحد الخضوره انكرويابلمون بيل، واحد لا فيردويونس، واحد لو بيزاج خضر غزال تو طولون ديال الطريق. هنا بحال اللي كتشوفوا الدروج اللي هبطنا منهم غادي نرجعوا نطلعوا منهم عاوتاني لا بيسين.
هنا بحال اللي كتشوفوا لا كونستركسيون ديال هاد لوبيرج هادي اللي تري سامبل ولكن تري بال وزوينه بزاف. انا حمقاتني، وبحال اللي قلت لكم هنايا راه كتحسوا براسكم بحال جالسين في شي رياض في مراكش. ما عرفتش انا لاركتيكتور جاتني بيغمون ديال المراكشيين. وجوست تيتر دانفورماسيون عاوتاني راه قلت لكم كاين بليزيور اكتيفيتي، كاين دي روندوني بهذا بلي شوفو، كاين دي بيسيكليت، كاين دي موتور. هادي الخرجه كنا سالينا لا جورني ديالنا، وهنا صافي كانت شي 5 د العشيه اون ايتي كا وكلشي كان عيان. ابري اون لونغ جورني اون تري بيل جورني كنوصلوا للنهايه ديال الفيديو ديالنا. كنتمنى تكون عجباتكم. شكرا.